السلام عليكم يا وحش، ايه الاخبار؟ يا رب دايما تكون بخير. مع اقتراب شهر مايو من نهايته بينتظرنا حدثين مهمين جدا خلال الايام القليله اللي جايه دي. الحدث الاولاني وهو يوم 20 مايو وهو نهايه مسابقه الدوري العام، اللي بنتمنى من ربنا سبحانه وتعالى انه تحصل المفاجاه والنادي الاهلي ياخد اللقب، النادي الاهلي يكسب، نادي الزمالك يتغلب ان شاء الله وناخد الدوري. ولو ربنا سبحانه وتعالى لم يقدر لنا ان احنا ناخد اللقب ده يبقى على الاقل نخلص مركز تاني. بالنسبه لنا مش ده الطموح ولا ده اللي احنا بنتمناه، لكن وسط الاحداث بتاعه الموسم والسوء الاداء والنتائج والكلام ده فاننا نخلص مركز تاني هو بس من اجل المشاركه الافريقيه مش اكتر. الحدث الثاني وهو مرتبط بالاولاني وهو يوم 31 مايو وهو الفرصه الاخيره لنادي الزمالك لتسويه مديوناته لدى الفيفا من اجل ان تطلع له الرخصه للمشاركه في دوري ابطال الموسم اللي جاي. فالكلام اللي جاي ده بقى محتاجين نفكر فيه سوا انا وانت فينا مع بعض كده. لما دورت على كميه المديونات على نادي الزمالك حاليا وهو ال 16 قضيه، طلع مجملهم 6 مليون و200 الف دولار. مجمل القواضي اللي على نادي الزمالك حاليا وده المبلغ اللي المفروض يدفعه 6 مليون و200 الف دولار. طيب هل نادي الزمالك هيجيب الرقم ده منين؟ دلوقتي كلنا شايفين ان هو بيحارب علشان ياخد الكونفدراليه ب 4 مليون دولار. تمام؟ وحتى لو فاز بالدوري العام مكافئته 4 مليون جنيه. فسيبك من مكافأة الدوري اللي كان على جنب، خلينا دلوقتي بنتكلم في اللي هي بالدولار اللي هي مسابقة الكونفدرالية. هو كده حتى لو فاز بالكونفدرالية ومحتاج برضه لسه 2 مليون دولار. خلينا مع بعض كده واحدة واحدة. فلنفرض ان هو خد 4 مليون دولار وتصرف 2 مليون دولار وفك القيد بتاع ال 16 قضية اللي عليه. هل كده المواضيع انتهت من عليه؟ طيب ولنفرض ان نادي الزمالك دفع ال 6 مليون و200 الف دولار اللي متاخرين عليه، هل كده مشكلته انتهت؟ بالعكس، ده مشكلته زادت صعوبه. هيبقى عنده مشاكل متمثله في ايه؟ هيجيب صفقات جديده منين؟ اللعيبه اللي عنده اللي ليها متاخرات ومستحقات متاخره دي هيديها فلوس منين؟ فكره ارض اكتوبر اللي كان نادي الزمالك واخد مقدم عقود لحاجات هتنشأ فيها، الرقم اللي وصل على 700 مليون جنيه اللي هم جابوا بيهم الصفقات الحاليه واللي هي الفلوس اللي خدها جون ادوارد واشتغل بيها، لان لحد اللحظه دي الفلوس دي نادي الزمالك مطالب بردها. غير الاخطر من ده كله لسه ما حدش برده، ده لسه الموضوع في ادراج اتحاد الكره لسه ما خلصناش منه، موضوع زيزو اللي مليون في الميه موضوع هياخد نفس التسلسل القضائي عادي جدا لحد ما يوصل للفيفا وفي الاخر برده هياخد فلوسه. يعني حتى لو فكوا ايقاف القيد وجم يبتدوا يشتغلوا شويه والصراف صفقات، ممكن يكون موضوع زيزو كمان وصل لنهايته، خد ايقاف قيد هو كمان ما تعرفش تسجل صفقاتك الجديده. اقصد اقول لك من ده كله ان بنسبه كبيره توقعاتي الشخصيه ان نادي الزمالك لن يشارك في افريقيا الموسم اللي جاي، وان النادي الاهلي هيشارك بدلا منه، لان بتتكلم في 16 يوم مطالب ب 6 مليون دولار انك تدفعهم، ده مش رقم سهل خالص. وحتى زي ما بقول لك لو دفعتهم فدي مش نهايه المشكله، دي بدايه ازمه جديده. هتجيب صفقات منين؟ هتدي لعيبتك مستحقاتها منين؟ الشركات اللي كنت واخد منهم فلوس علشان ارض اكتوبر هترجعها ازاي؟ ده غير كمان ان موضوع زيزو لسه ما اشتغلش. زيزو لوحده ليه حوالي 80 مليون. فهو اللي ظاهر من الصوره كده الشكل العام كده لما تحط الحاجات دي كلها جنب بعض تكتشف استحاله ان نادي الزمالك يقدر يقفل كل الكلام ده في 14 يوم. اللي خلاه في موسم ما قدرش يداوي الكلام ده كله هيداويه في 14 يوم. عموما قلب الكلام ده في دماغك برده معايا ولما نشوف ايه اللي هيحصل الايام اللي جايه دي. ده كان الشق الاولاني من الجزء اللي عايز اتكلم معاك فيه في الفيديو ده. الشق الثاني بقى اللي عايز اتكلم معاك فيه في الفيديو ده وهو مدرب النادي الاهلي القادم. شايفين برضو نفس الاسماء بيعاد طرحها، برونو لاج، مش عارف مين اللي هو من المانيا، مش عارف مين اللي من البرتغال، بنقعد نلف تحس ان احنا بنلف في نفس الدايره، وفي الاخر مره تجيب لي كولر ومره تجيب لي ريبيرو ومره تجيب لي توروب، تحس ان احنا في فيلم الف مبروك، نفس الحوار عمال يتعاد، نفس الاسماء هي بتطرح وفي الاخر بتجيبوا حد تاني خالص. هي حاجه واحده بس ان احنا كجماهير خلاص احنا مش هنعمل تجارب تاني، مدرب مشروع، مدرب توك توك، مدرب ميكروباص، خلاص ما بقتش نافعه. لكن حاليا كده اللي شايفه وان الامور ماشيه له، لا احنا برضو رايحين برضو لمدرب جديد هيبقى مجهول برضو بالنسبه لنا. الخبر الاخير بقى اللي مرتبط بموضوع المدرب ده ولسه شايفه من شويه قبل ما اكلمك وهو يوروتيتش مدرب بيراميدز. موقع وين الاخباري بيقول لك ان في شركه تسويق او الشركه المسؤوله عن يوروتيتش بتطرحه على النادي الاهلي ان هو بنسبه كبيره جدا ده الموسم الاخير اللي مع بيراميدز. فالموقع برضو بالانفراد بتاعه بياكد لك الخبر انه حقيقي، وبيقول لك ان برضه فرصته مش قريبه بسبب اعتراض الكابتن سيد عبد الحفيظ. اعتراضات الكابتن سيد عبد الحفيظ جايه منين؟ بيقول لك عصبيته الزياده، بسبب تصرفاته وكلامه وطريقته مع اللعيبه. انا في الجزئيه دي اتفق شويه مع الكابتن سيد عبد الحفيظ بسبب مشهد ولقطه حصلت قبل كده من يوروتيتش الموسم اللي فات، لما مش عارف الشيبي ولا مين عمل كره بالكعب اللي هي اتقطعت اللي جابها وسام ابو علي جون في الماتش اللي هو يعتبر اهدانا بطوله الدوري. وقف يتريق على اللاعب بتاعه على الخط والكلام ده، انك تتريق على اللاعب بتاعك قدام الجماهير وقدام الاعلام وقدام الدنيا كلها كده، لا ده مش صح. وعموما لسه بدري عقبال ما نوصل للمرحله دي، لسه لما نخلص من المعلم تورب ده الاول يبقى ربنا يحلها. بس يا سيدي دي كانت اخر التطورات حبيت اتكلم معاك فيهم، يلا اشوفك على خير.
السلام عليكم.